قبل الزواج وما أدراك ما قبل الزواج. تلاقي الراجل من دول يقعد بقى مع مراته المستقبلية ويبدأ بقى يقول لها أنا لا يمكن أسيبك كده زي بقية الرجالة، احنا هنقضي كل حياتنا مع بعض، هنخرج سوا وهقول لك كل مشاكلي في الشغل وكل حاجاتي الكويسة، كل حاجة هنتناقش فيها سوا، انا ما بقدرش استغنى عنك لمدة ساعة، بس احنا هنبقى غير كل الناس، احنا حتى لو اختلفنا هتناقش معاكي وهسمعك ولغاية ما نوصل لحلول ووسط وحاجات كده. وممكن كمان يبقى في حاجات مش بيحبها او حاجات مش قابلها، بس بيمشيها ان هو حبيبها وقابلها، وبعد الجواز يبقى يحلها الحلال. وبعدين بعد الجواز لما تبدأ ما تقدرش تعمل ده، تفاجأ بالكلمة الشهيرة عشان ما بقتش تحباني. بس يحصل ايه وليه؟ وكلنا نشتكي، هي كل ما تشوف وشي تقول لي انت مش زي الاول، انت. طيب ما حضرتك اللي اديتها عهود مش حقيقية. خليك حقيقي وخليك واضح وخليك صريح، لا اما تبقوا متفقين مع بعض والحياة تمشي، لا اما لا. ليه تتعب نفسك وتتعب يعني واحدة تانية معاك؟ خلوكوا واضحين.